عليكم، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، احبابنا، اصحابنا، صحة جيدة ان شاء الله. هذا الفيديو غادي نديرها لواحد شي ناس راني نشوفهم هذه 3 4 jours شوية كثروا، واه بانت لي بلي شوية كثروا. هاشتاغ بلال ما يجيش، بلال، بلال اساء الى المغرب، بلال سبنا، بلال نكار الخير، بلال كان يجي، بلال حنا بيناه، بلال حنا طلعناه، بلال يجي يدي دراهم المغرب، بلال دار عنينا، نكار الخير، بلال سب المغاربه، سب الجنسيه، سب هذه. ما رانيش على كاع المغاربه، attention ما تخلطوش. صحابنا ناس المغرب الله يعمرها دار، انا عندي احبابي في المغرب ربي يخليهم ليا، الله يبارك، الله يعمرها دار. و la plupart تاع صحابي هنايا في فرنسا وسقسوا، 80% صحابي مغاربة ونموت عليهم ويموتوا عليا، وما نجمش انا نصاحب مغربي ونعاين له بلاده. هذه وحده، فهمتوا؟ راني على صحاب هذه الفئة قليله قليله، هذه الفئة تاع هادو اللي يهضروا في الفيديو، فئة قليله ليا عندي انا بابا. غير انا مانيش عارف نضريت درت راسي فيكم وغادي نجاوبكم. Bon، هذيك تاع la vidéo تاع الجنسية مغربيه، باللي انا قلت ما عندي ما ندير بالجنسيه مغربيه، يا خويا روحوا la vidéo تاع بصح وشوفوا. قبل ما يسقسيني قلت له انايا كي نروح المغرب دايريني فوق راسهم وعينيهم، يكبروا بيا ويبغوني وما خصني والو، وبلادي تاني واللي نبغيها عندي، ما خصني والو في المغرب، كل شيء عندي، اللي ندومونديه كاين، شندير بالجنسيه؟ هاك انا قلتها، فهمتوا؟ وزيد هذيك تاع واحد من قال لك باللي واو بلال، على بالكم باللي قالوا لها فرنسا ولا المغرب قالوا نجي مع فرنسا. وين شفتني يا كذاب؟ وين شفتني انا قلت بين المغرب وفرنسا؟ قالت لي هي شات سيبورتي في la Coupe du monde، قلت لها انا كي ما تكونش كاينه الجزائر نسيبورتي l'Algérie، وبانت لي عادي في بلادي، انا جزائري، انا ماشي هندي، واه bien sûr. وكيما تكون جزائر نسيبورتي فرنسا، parce que فرنسا عايش فيها ونخدم فيها وناكل فيها ونشرب فيها ونرقد فيها ومزوج فيها وعندي ولدي فيها، 30 عام وانا في فرنسا، انا ماشي نكار الملح. En plus فرنسا فيها des joueurs d'origine algérienne كيما زين الدين زيدان يعجبني، كيما كريم بنزيما ça fait plaisir، كيليان امبابي. وزيد زعما غير انا راني قاعد نعاند فيكم، تسيبورتي équipe ما عندها حتى علاقة مع حب الوطن، دخلتوا كل شيء هذا في هذا، فهمتوا؟ تسيبورتي équipe، ما تلقاش مغربي يموت على البارسا، ما تلقاش واحد مغربي معلق في داره تصويره تاع رونالدو على مدارس تاع زياش، يعني هذا ماشي vrai مغربي. تلقى مغربي داير تصويره تاع ميسي وما دايرش حكيمي، ثاني هذا ماشي مغربي. يا برك انا هذا تاع كانا هذا normalement غادي تفهموها بلا ما غادي نقولها لكم، فهمتوا؟ وزيد وهادو اللي ما تجيش عندنا، ما تجيش عندنا، على راكم حاسبين انا لفت la valise تاعي وجيت نطبطب السلام عليكم كاش خدمه؟ هذه الناس ça fait 4 ولا 3 ans راهم يعيطوا لي مساكين، الله يعمرها دار ويكثر خيرهم، يعيطوا لي بلال وين تنديروا حفله، وانا à chaque fois نرالونتي، à chaque fois نقول الخطرة الجايه، من بعد بانت لي بلي كثرت، ça y est الناس راهم باغيني نروح نخدم على روحي. و surtout هادوك les fans تاوعي والناس اللي تبغي بلال، وعلى بالي بلي كاين ناس تبغيني في البلاد في المغرب، باغي تبغي ما تبغيش الله غالب، هذه ما عندك محبة تاع الله، ما تجيش تقلع حالي نتايا بفيديو. يبغوني يبغوني، ما عندك ما تطب، فهمتني؟ ويسمحوا لي، يسمحوا لي، يسمحوا لي بزاف les fans تاوعي، يسمحوا لي والله. وهذه اللي قال لك باللي ça y est ça y est تعملوا بدل ما غاديش يجي، داروا حفلة وداروا الموسيقى، شكون اللي قال لكم annulé؟ ما annulé والو مساكين، jusqu'à présent مازال يعيطوا لي، قالوا لي بلال الارواح، الله يرحم اللي ماتوا لك، الله يرحم الوالدين الارواح. غير انا قلت لهم يا خويا الله غالب، ضروني بزاف، ضروني بزاف، ضروني بزاف. ناكل خبزه بالبصل والطوماطيش وما ناكلش خروف عند الناس المنانه، ونسكن في قربي برك صب في وسط العيش، وما نسكنش في قصور تحت الإهانة. وراكم غالطين، ماشي كاع اللي خضر حشيش وماشي كاع الناس جوبانة. بكنوز الدنيا انت ما تغنينيش لو كان نحس نموت داخل زنزانة. وفي الرجولة يلي ما تعرفنيش قاري في مدرسة أحمد زبانة. أنا على نيفي قادر نوض جيش ضد الحسادين وناس الخوانة. وحدة طايبة كاع ما تعرفنيش، حاشا خلق ربي تحسب دبانة. نخلصك يا اختي في جاه ربي ما تسمعينيش، انت اللي دحسك عندها حسنة. شعرك مكشرد تحسب قضبة تاع حشيش، سبحان الله غولة وفرحانة. انت لبلادك انت شكون، ولبلادك انت ما تشرفيش. مغربية الحرة بيك راها حشمانة. ايا نخليك يا اختي، انا الوقت ما عنديش، عندي ما يدار، قعدي تبعي فيا انا ومشي غير انت، خلي ما نحكيش كندير عليكم. نهضر سيمانه. سلام، تحية كبيرة لكم وسمحوا لي بزاف les fans تاوعي، ويحيى مغاربة الحرار ويحيى جزيريه الحرار، وان شاء الله كل واحد في قلبه حاجة ربي يوفقها له. وسمحوا لي، سمحوا لي، سمحوا لي بزاف. انا رفاوني يا خويا، انا رفاوني، ما نكذبش عليك اخويا. اش باغي دير؟ انا نبغي المغرب يا اخي، ومغاربه يبغوني، ودخلوا هاد الناس هادو تاع هكذا عملنا با يكبروا الدعوة من ايام. صحتكم اللي صحتكم، فهمتوا؟ هيا السلام عليكم، تحية كبيره. ونسيت، الفيديو هذه كتبوها، قطعوها، ديروا لها شوية خل، شوية ملح، شوية زيت، وزيدوا فيها شوية حشيش، وكي تبغوا ديروا الباس زيدوا جبدوني انا. تشاو، تحية كبيرة لكم، تشاو.